هضرنا على ال CV، هضرنا على كيفاش adapter، هضرنا على شنو كاين. كاين حاجة اخرى اللي normalement تقدر تعرفها وغنقولوها هنا، mais je préfère نهضروا عليها في ال partie الثانية ديال هذه الحلقة هذه، اللي هو le taux horaire. هنا في LinkedIn surtout غادي تلقاو الناس كتلقاو en général، كتلقى ان راه هاد l'offre. Bien sûr، درت le tour des stands كاملين، شفت les postes اللي كيهموني. À chaque fois قبل ما نمشي لكل stand كندخل ال site ديالهم، كنقلب les offres qui sont disponibles، وكنشوف هذاك ال poste واش كاين ديالي. كاين، كنمشي لل stand، ما كاينش، ما كنمشيش لل stand. حيت كاين بزاف الناس اللي ما كياخذوش هادشي زعما au sérieux. لا سيدي، قبل كاع ما تجي انت عارف راسك جاي في واحد la période. انا كنت كندير هادشي، كنمشي ن ajouter، انا جاي لاوتاوا، هما كاع الشركات ديال اوتاوا تندخل لهم وكنقلب على LinkedIn ديالهم، هذا RH، هذا financier، غن ajouter. ولكن est-ce que il est garant باش تشد به un poste مزيان؟ يعني في كنقول مزيان، 100000، 120000 دولار سميتو brut في العام وسميتو، c'est pas sûr. سيدنا، السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة اخرى من بودكاست الغربة واتاي. Enfin قدرنا نصوروا حلقة جديده، وهذه المرة غنهضروا على موضوع اللي très très important، اللي هو الخدمه، كيفاش تلقى خدمه. قبل ما يجي الواحد لكندا ديما كيشغل في بالو انه واش ملي غيمشي غيلقى خدمه، واش غيلقى نفس le poste، واش غادي يلقى داكشي اللي باغي، واش ال marché marocain مثلا كيشبه ال marché canadien. في هذه الحلقة كما العادة كيرافقني غسان. غسان، enfin شديتك باش نقدروا نديروا حلقة جديده، ياك؟ اه، راه قلتيها في البداية، ما c'était pas facile لا ليك لا ليا انا. صراحة هاد la période كانت صعيبة شويه. كان عندنا ما يدار، mais سمحوا لينا وحنا رجعنا، وان شاء الله نتمناو بان هذا ال sujet هذا يعجبكم لان مهم بزاف، وصراحة كيدور لما كانش المادة بين قوسين، لا tu peux pas avancer، surtout في هاد البلاد هادي malheureusement. طبيعة الحال. شوف، راه ملي كتجي لهنايا راه كتكون جايب معاك ال saving ديالك، كاع الفلوس ديالك كتكون جايبه معاك لهنا، ودائما الشغل الشاغل كيفاش نلقى خدمه. قبل ما نبداو وقبل ما نشرحوا للناس كيفاش كتلقى خدمه، j'ai une petite question ليك غسان. شنو هي l'idée اللي كانت عندك قبل ما تجي لكندا؟ زعما واش كنتي كتقول ان داك الشيء اللي خدام به في المغرب راه هو اللي غادي تخدم به هنا، ولا كنتي عارف انها مثلا غتكون difficile باش تلقى خدمه؟ شنو كنتي فكرتي في قبل ما تجي؟ هو صراحة كاين بعدا، bon، نهضر على ليا والناس بصفة عامه، كاين اللي كيجي كيدير هاد المجيه ديال كندا كيستغلها ك opportunité باش يقدر يبدل ال domaine ديالو des fois كاع. انا جيت صراحة ب l'idée بان غنبقى في نفس ال domaine. Après صراحة واش غادي نخدم même niveau ولا اقل منه ولا اكثر منه، هذيك كانت علامة استفهام عندي. كنت كنسمع بانه ديك le côté ديال بانه les diplômes ديالنا ils sont reconnus certes باش ناخذوا les points qu'il faut باش زعما WES مثلا، ولكن une fois كتجيب تصطدم بالواقع كتلقى راسك بانه بين ال théorique و la pratique كاين واحد الفرق صراحه. والناس غادي يكونوا لاحظوها، الناس اللي déjà جاو في كندا او تلاحظتها يمكن بانه كاين شو. ولكن شخصيا انا صراحة ما j'avais pas une idée précise. قلت غادي نخدم في ال domaine ديالي، après فاش plus ou moins ال poste ديالي. Après صراحة j'étais pas sûr، صراحة كنقول غنجرب وصافي. بصح صراحة حتى انا زعما انا ندوي على ال domaine ديالي، انا ما finance، donc نهضر على ال finance. ملي كنت كنقلب كنت كنقول باش نلقى مثلا نفس le poste ديالي ولا نفس ال domaine ديالي خصني obligatoirement un diplôme هنا اللي سميتو CPA. CPA c'est une sorte ديال l'expertise في la comptabilité بحال المغرب، ولكن هي مثلا اللي باش تقدر تدخل بها ل des postes ديال financial analyst وداكشي. Donc هادشي واحد الوقيته كان كيخلع، حيت ال CPA ماشي ساهله باش غير غتجي وغديرها، و ال CPA صالحه لك غير هنا في كندا. Donc واش ça vaut le coup انك تجي ت investir فيها، surtout الا كنتي كتفكر شي نهار ترجع للمغرب ولا لا؟ Donc انا بالنسبة لي هادي كانت كتبرزطني. Mais après ملي هضرت شوية مع الناس ديال ال domaine هنا، ajouté ت ناس في LinkedIn ما كنعرفهمش، الله يجزيهم بخير الناس اللي جاوبوا surtout وعطاونا وقتهم، فهمت انه كاين ناس اللي خدموا في ال domaine، soit في l'analyse financière، l'audit، اي حاجة زعما اللي قريبه لهذا ال métier، يقدروا يخدموا بلا CPA. Donc شوية ديال التبرزيط كان في الاول، mais الحمد لله عرفت انه راه الدبلوم ديالنا quand même تقدر تخدم به. ولكن قبل ما نوصلوا للخدمة كاينه une étape اللي très très importante غسان، اللي هي كما كنقولوا واش الدبلوم ديالنا valorisé vraiment هنا ولا راه غير valorisé في l'étape ديال l'immigration؟ هو مزيان حيت طرقتي واحد القضية اللي غادي نقدر نكالكي شوية على ال domaine ديالي و surtout في le côté ديال l'ingénierie. كما قلتي لك CPI، قلتي ال certificat اللي عندكم. حنا عادة حنا ديك la rentrée في l'ordre des ingénieurs، ما تقدر تكون ingénieur mécanique ولا في chimie ولا في ال BTP بحال انا في ال construction كما كيقولوا هنا. لا بغيتي تخدم des métiers les techniques ولا مثلا كما كنقولوا حنا في المغرب ال bureau d'études، يعني غتخرج بلانات ويكون عندك le sceau، زعما يعني la signature ديالك وال cachet ديالك، خاصك تكون تابع هاد l'ordre des ingénieurs. باش تدخل l'ordre des ingénieurs كتدير واحد le dossier عاوتاني من جديد، كتدخل في la paperasse باش تقدر تدخل في هاد l'ordre des ingénieurs باش يكون عندك le titre d'ingénieur. هنا ما كيقراوش les écoles d'ingénieurs، كيقراو de l'ingénierie و à partir du baccalauréat، يعني البكالوريوس كما كيقولوا المصريين، à partir de زعما bac plus 3، يعني 3 ans d'études، كتقدر تطلب هاد تدخل l'ordre des ingénieurs. خاص تكون عندك واحد 2 ans d'expérience، يكون واحد tuteur عندك، وتخدم في واحد la firme d'ingénieur et cetera، باش ودير واحد العدد السوايع ديال الخدمة باش يكون عندك l'équivalence، واحد المواد تا هما باش يكون عندك l'équivalence باش تولي ingénieur. Donc هذا الا بغيتي تخدم بهذاك le poste في le côté technique. اما ال côté managérial ما كيطلبش صراحه، ما ماشي ضروري. Après كاين هذاك le côté ال PMP وهذاك الشيء وهذاك les certificats، هذوك ils sont valorisés certes. كاينين، لاحظت من القضية كاين valorisés، يمكن حتى في ال domaine ديالك valorisé هذا ال PMP هذا. Donc الواحد يقدر، pour répondre à ta question، واش الدبلوم il a de la valeur؟ Il a de la valeur، c'est vrai، باش دير هذاك العبور من المغرب لهنا، باش يكون عندك de bonnes notes في WES. ولكن est-ce que il est garant باش تشد به un poste مزيان؟ يعني في كنقول مزيان 100,000، 120,000 دولار سميتو brut في العام وسميتو، c'est pas sûr. تقدر تشدها وتقدر ما تشدهاش. Après ça dépend انت l'expérience ديالك، الحنة يديك، كيفاش كتبيع راسك، la firme اللي غتخدم فيها. زعما كاينين بزاف ديال سميتو، ولكن c'est pas gagné d'avance. هادشي اللي بغيت نقول. Donc الدبلوم ديالنا غادي يخليك انت كشخص مع راسك تقدر تخدم، ولكن هما الشوفه ديالهم واش دابا انت الشوفه ديالك عارف راسك بانه capable وانت بحثتي، ولكن هما ما عارفينكش واش انت capable. Donc هذيك ça dépend de toi واش تعرف تبيع راسك ولا لا. Donc الكارطونه entre guillemets راه غادي تحل لك البيبان. Après واش غادي تقدر هما يقبلوك ولا لا، هذيك c'est une autre paire de manches. ما عرفتش واش جاوبت ال question ديالك. Si، جاوبتينا غسان. كيف كيقولوا زعما كما قلتي، الدبلوم صالح لك باش انك باش دير ال procédure ديال l'immigration وداكشي، ولكن ملي كتجي هنا راه يقدر يكونوا ما كيعرفوكش. Certes في WES راه مثلا نهضر على mon cas، انا مثلا كان عندي un diplôme bac plus 5 de l'ENCG، عطاوني l'équivalence ديال maîtrise ولا ماستر هنايا. Donc كتكتبها في ال CV ديالك، كتكتبها في ال CV canadien، راه عندي maîtrise وراه مثلا عندي l'équivalence par WES et cetera. ولكن واش هما كياخذوا en considération ديما ولا لا؟ Ça dépend بزاف ديال الحوايج. Simple exemple، تقدر تكون كنتي خدام un analyste financier في المغرب بهذاك le diplôme ديالك، ولكن ملي كتجي لهنا كيقول لك لا، راه خاصك واخا هكاك هذاك ال CPA. Ça arrive، ça، فهمتي؟ اولا مثلا كيقول لك واخا عندك الدبلوم مزيان، ولكن راه خاصك l'expérience canadienne. Du coup شي مرات كتلقى راسك خاصك تهبط في ال grade في ال poste باش تربح هذيك l'expérience canadienne، يتيقوا فيك. Une fois غيتيقوا فيك، زعما راه غادي تيفولي، ما يمكنش ما تيفوليش، غادي تيفولي بطريقة او باخرى. Donc هذاك l'accès لل marché du travail هو اللي كيكون صعيب في الاول. Donc هادي من ناحية ديال الدبلوم، ولكن حتى زعما le marché de travail canadien est très différent par rapport au marché de travail marocain. انا ما نقولش très différent. هو هذاك الشيء اللي كيكون، اللي حنا كنقولوا بهذا المعنى طابو عندنا في المغرب، ديال باك صاحبي وفلان كيوصل فلان باش يخدمو، ولا كنعرف واحد السيد اللي يقدر يدخلك هاد الخدمه. ولا هنا عندهم عادي، هكا باش كيخدموا الناس وهكا باش كيفالوريزيو. مثلا دابا مثلا انت بغيتي تدخل وكيعرفك شي واحد، ماشي غيدخل شي واحد من ولا، كيفضلوا يدخلوك انت لان كيعرفوك انت وعارفين la valeur ديالك وعارفين la personnalité. حيت هما en plus de ça ما تنساش بانه راه ما كياخذوش غير كفاءات، كياخذوا حتى اش كيقولوا لهم كيفاش كتفكر، واش تا social ولا لا. واش ما غيجيبوش. Un ordi اللي غادي يجلس تماك وغادي يبدا يكالكولي، ولا un ordi اللي غادي يبدا يدير des tâches. بغاو un humain اللي كيتجاوب معاهم، اللي يهضر معاهم، فهمتي؟ بغاو du côté social يكون فيك شويه. لاحظت هذا le côté هذا كيعطيو اهميه، ما كيبينوهاش وما كيتقولوهاش يمكن، ولكن راه كيقلبوا على هذا le côté هذا. Et en fait, ils cherchent à recruter vraiment des humains avec un cœur, avec un grand C كما كنقولوا، فهمتي؟ Effectivement. هاد ما عرفت، هادشي اللي لاحظت انا. Après ما عرفتش واش. Oui، ونرجع معاك هاد le point ديال ال référencement هنا، اللي حنا كيجينا bizarre اللي كنقولوا لا، هذاك راه خدام باك صاحبي في المغرب، alors que هنا هذا راه هذه هي الخدمه، الطريقة باش دير هذه الخدمة هي ال référencement. كيسبقوا هاد الناس، هاد الطبقات، الناس عاد ما لقاوش، عاد كيدوزوا لهادوك الاخرين. Donc اذا انت كتعرف مثلا شي واحد وكتعرفو مزيان، غتغيفيغي، غادي يخدموا هذاك، ومن غير هذا الشيء يقدروا يعطيوك prime انك جبتي لهم واحد مزيان. اذا كان هذاك السيد جبتيه ودوز، généralement مثلا كيديروا 6 mois ولا هذا، كيخلصوك عليه un bon montant اللي زعما راه Oui, ça, des milliers de dollars. كنسمع في شي شركات 2000، 3000، 5000 des fois، ça dépend حسب الشركه. Mais باش تدخل ال marché canadien، كما كنقولوا، اهم حاجة اللي كاينه عاوتاني différente ما بين المغرب وكندا في هادشي هو ال CV. اه oui. Le CV canadien. كيبدا من ال format ال papier وانت غادي، سير دوي في هذه القضية هذه. انا CV canadien، دابا انا نهضر على ال CV marocain ولا نهضر كيفاش شحال هادي في المغرب، راه ملي كتصايب CV وكتختار احسن تصويره عندك وتحاول تزوقو شويه، هو راه شوف، هو راه كاع المغاربة عندهم نفس ال template، راه كيمشيو راه كيديروا تصويره زوينه، واحد تيدخل couleur زوين من الفوق والمسائل. كاينين des sites كيجينيريو كاع هادشي، كتدخل كلشي هو كيخرج لك، كيكراشي لك هذاك الشيء مقاد بالالوان اللي بغيتي. بالالوان اللي بغيتي. ولكن هنا ال CV canadien très différent. يعني شنو بغيتي تهضر على هادشي ولا نهضر عليه؟ انا نخليك انت تهضر عليه. المهم بديت واحد الفكرة اللي ال format papier، حنا كما كنقولوا ال A4. ال A4 هو 21 21 شي حاجة على 29.7 لو بقيت عاقل بالسنتيمتر، يعني ورقة شوية طويله. هذاك ال format ديال، انا باش يشوفونا، ال format ديال كندا كيكون ورقة قصر، كتكون عرض، يعني قصيره، بحال كنتي مطيب هذيك الوريقه، كتكون قصيرة وغليوده، وحنا عندنا ال A4 كتكون رقيقه وطويله. Donc الواحد قبل بعدا ما يصوب ال CV ديالو خاصو يدخل في ال Word ويبدل ال format تاع ال papier ويعطيه يدوز من A4 يدوز lettre ولا letter، حيت لما درتيش بحال هكا في l'impression، عند ال recruteur الا مشات imprimer ال document ولا بغى يشوفها سميتو، غادي يبان داكشي ما مقادش في l'écran ديالو. هذه الاولى. وكما شار الاسامه، c'est que كاع دوك les informations مثلا ديال واش مجوج ولا لا، الحالة الاجتماعيه، واش مجوج ولا لا، والد سميتو، l'âge ديالك والتصويره، هادو كاملين ما كيداروش. كيداروا les informations minimum، يعني السمية والكنيه، ال mail، التليفون و l'adresse. و تا l'adresse تقدر تعطيهم غير المدينة ولا ولا ال code postal. ولا ال code postal ولا شي حاجة بحال هكا. Après ال CV à chaque fois خاصك تادابتي، بحال كيما كنقول lettre motivation حنا معروفة عندنا في المغرب كنادابتيو par rapport l'offre، ال CV خاص adapter، يعني هادوك les tâches اللي كيطلبوهم tu dois les mettre en valeur عندك، ولا تبين منك درتيهم في شي expérience من les expériences، اما تاخذ les mêmes mots وتلعب بهم شوية وتعاود تدخلهم، ولا paraphraser هذاك الشيء، تعاود تستعمل نفس الفكرة وتدخلها. Des fois كاين واحد الطريقه، واحد petite astuce نقولوها في الاخر، فكرني نقولها، تقدر ديرها حتى هي باش ال CV ديالك يتكابطا، لان كاين واحد الطريقة باش كي هما كي ال CV كيغربلوهم في الاول، ماشي mais c'est pas un humain qui fait ça. Donc تنهضروا على هاد le détail الا بغيتي من بعد. Effectivement. Voilà، donc هادشي اللي جاني à l'esprit انا. لا كان عندك شي حاجة نتايا. Oui، انا غادي نزيدكم quoi هنايا، surtout ال CV خصك تكون عندك deux versions، من غير انه خصو يكون simple. شوف، ورقة بيضاء، بيض وكحل، ما كاينش داكشي ديال الوان، الزواق، داكشي نساه هنايا. ما باغينش الزواق، ما باغيش يشوفوا وجهك، ما باغيش يعرفوا كي داير. باغيين انت شنو هو la valeur ديالك، اش كتعرف دير، اش قريتي، شنو les tâches اللي كدير. وحتى ملي كدير مثلا un CV canadien، راه خصك، ما نقولش كتكتب paragraphe، ولكن كتكتب des phrases طوال شويه. ماشي، عطينا simple exemple في داكشي اللي كنعرف انا في finance مثلا، ما غاديش تقول في ال CV création de tableau de bord وتسكت، لا، غات création de tableau de bord مثلا الفلاني باش اننا نديرنا به واحد l'analyse ديال هذا، ولا درنا به هذا ال budget pour avoir, je sais pas, un résultat X. Donc خصك faut mentionner هذه كامله. باش يعرفوك اسيدي انت اش كنتي كدير ولا اش كخيتي هذاك، ماشي غير زعما تلوح لهم les mots بحال هكا. و حاجة اخرى، donc كما قلت ان ال CV كيكون bilingue، donc surtout في البلايص مثلا اللي بحال هنا اوطاوا وداك الشيء، كتدفع مثلا البلايص مرة بالفرونسي، مرة ب l'anglais، donc من الاحسن يكون عندك CV bilingue ولا تقدر تفرقهم. بغيت نسول كيفاش بغيتي يعني bilingue، يعني نفس الصفحة فيها مكتوب فيها الفرونسي ولا؟ لا، كتكتب، كدير مثلا ال page الاولى وما كيكونوا فيه deux pages je crois، كدير مثلا la partie de l'anglais وبعد كدير صافي شحال شي حاجة اخرى ما كنتش عارف. لا، غير زعما وفي ال CV، ملي هضرنا على ال CV تفكرت واحد الحاجة اللي très importante اللي هي liée لهادشي ديال ال référencement، ولكن هما كيطلبوا لك des références ديال خداميك القدام. Oui، تقدر هذه تقدر تديرها، انا كنديرها صراحة شخصيا، كنديرها في الاخر، كنكتب références disponibles ولا sur demande ولا شي تويشيه بحال هكا، فهمتي؟ يعني الا احتاجوا référencement كنقول لهم بانه راه غير يقولوها ليا، نعطيهم les coordonnées، التليفون، ال mail ديال الناس اللي كنت خدام معاهم قبل. حيت هما الصراحة راه كيامنوا بال référencement، هما certes كيحبذوا انه يكون مثلا كندي وداك الشيء، ولكن راه شحال من مرة ils peuvent te demander référencement ديال خدمتك القديمه، واخا تكون في المغرب، الجزائر، فرنسا، je sais pas. المهم باش يصيفطوا لهم un email ولا يعيطوا لهم ولا باش يهضروا معاهم باش يعرفوا هذا السيد كي داير. انا ما بغيتش نعرف واش غسان واش كيخدم واعر، ولكن انا بغيت نعرف غسان caractère ديالو كي داير، واش مزيان، واش كذب علينا في ال poste اللي قال لنا كان واخد، واش كذب علينا في la période، واش بحال كيديروا داك جالس النبض. Du coup un conseil لكاع الناس اللي غيجيو، c'est qu'il faut toujours garder relation زوينة وطيبة مع الناس اللي خدمتو معاهم ديما en général، وديما الناس تحاول تفادى المشاكل، حيت هذوك الناس ما عرفتش الوقت شنو غتلاقيك من بعد. ماشي غير لما مشيتي بشي خدمة صافي كتقول هاد الناس ما بقى ديما ندير بهم ولا تخلق معاهم المشاكل ولا هذا. راه هاد الناس هادو peut-être واحد النهار تحتاجهم عاوتاني، و peut-être انت انك غادي خصك تصيفطهم. و donc الا كانت عندك علاقة خايبة مع هاد الناس aussi وكتبتي ولا هما نات هاد الشركة اتصلات مثلا ب l'entreprise ديالك القديمة في المغرب وعطاوهم هذا، راه tu peux tout gâcher ويمشي لك كلشي. Donc ما عرفتش واش عندك une autre شي une autre. لا، اللي بغيت نقول، لا، ماشي غير زعما باش نلخصوا، حيت دابا قلتي حوايج وانا قلت حوايج، باش نلخصوا نعطيو un récap فيه كلشي. يعني un CV grosso modo كاينه la partie الفوقانيه هما les coordonnées ديالك، la partie تحت منها هذيك les skills، les soft skills و les مشاو لي الفرونسي، تخربق لي l'anglais والعربيه. المهم الحوايج اللي كديرهم، le côté مثلا الدبلوم اللي عندك، les compétences. les compétences اللي ديالك، الكفاءات ديالك، هذاك الشيء اللي عندك في l'informatique، مثلا les clés اللي كنتي كتستعمل logiciel donné، شحال l'expérience عندك، شنو هما الحوايج، الشخصية ديالك كيفاش دايرة et cetera، اللغات ديالك. كدوز هادشي، كدير الخدمة ديالك من اخر وحده خدمتي حتى الاقدم وحده وانت غادي. Une fois كتسالي كدير les diplômes ديالك. وواحد النصيحة حتى هو الواحد يكتب على chaque diplôme شدو، مثلا خصوصا المغرب ولا من غير كندا، يكتب بانه عنده équivalence ديالو ديال WES، يدير une petite étoile ولا شي حاجة ويكتب بانه équivalence WES مثلا. انا دايرها شخصيا في هذه القضيه. ولتحت عاوتاني يدير، راه كيف كيهتموا لهاد القضية نسينا ما هضرناش على داكشي، tout ce qui est communautaire، هداكشي ديال les travail social وداكشي، راه كيعطيو اهمية بانه راه انت كدير bénévolat. Bénévolat et cetera، الا كنتي كديرو درتيه ولا كديرو هنايا في هاد البلاد هادي تا تكتبو شي sport ولا شي حاجة des hobbies، حيت des fois كيقدر un contact يدوز بينك وبين ال recruteur لا كان عنده تا هو شي حاجة ولا كان سامع به ولا شي حاجه. Donc هادو هما les paragraphes plus ou moins سميتو اللي بحالنا بحال المغرب. حنا في المغرب كاين اللي كيشد داكشي كيديرو في القنت، التصويره كيديرها طويله، bref هذاك العجب، كل واحد اش كيدير في البلاد. ولكن هنا ما plus ou moins هذه هي الطريقة باش هنا كاين un modèle simple، غتدخلها في انترنت، جوجل، سلام، بغيت CV. نقدروا نديروا un petit lien، نديروا واحد البحث ونديروا un petit lien. Un petit lien ديال صافي، داك الشيء راه vraiment très simple. Très simple. ما يحتاجش انك تبقى تزوق، صافي. شي حتى قد طيح لك في بالك دير bleu ciel ولا شي حاجه، ما خدام، noir et blanc. صافي. انا واحد المرة جربتها وقال لي واحد السيد، قال لي خليك في البيض والكحل. احسن حاجه. Donc voilà، هذا من ناحية ال CV. كاين واحد الحاجة كتمشي مع ال CV حتى هي غسان، اللي هي ما خصنا نهضروا عليها، اللي هي la lettre de motivation. وبالنسبة ليا Présentation. La lettre de motivation surtout في المغرب هو un truc اللي صراحة عن نفسي انا، وكنظن بزاف الناس غادي يتفقوا معايا، كيعكزك انك تكتبو. كتقول ودابا وانا علاش غادي نكتب ليه هاد lettre de motivation؟ وعاوتاني نبدا نشرح ليه ونبدا سميتو، عيط ليا، ها ال CV ديالي اش كدير، وعيط لي on demand. هنا كيبغيوها، اغلبية ديال الخدامين كيبغيو تخدم motivation. علاش غتجي؟ شرح لينا سيدي علاش انت هاد ال poste الفلاني بغيتيه. Et donc في هاد le cas هذا راه خصك تاخذ الوقت وتمشي تصايب ديك سميتو lettre de motivation، وتشوف les tâches وتشوف داك الشيء، وتقول تشرح ان مثلا هذا ال poste مثلا راه عنده côté je sais pas في la carrière ديالك، راه une étape في la carrière، et cetera et cetera. كنتي كت adapter lettre de motivation خصك؟ لا صراحه، كنت كنبدا انا، حتى عزيز عليا الكتبه، تحنا شوية صراحه. انا شخصيا نقولها لك، لا انا درت واحد ال niveau، طلعت واحد ال niveau اخر صراحه. واحد السيد كنعرفو انا وياك، عرفتيني ملي كنهضر، مرة كان كيقول لي، وكان كيعطيني des fois des chiffres، كيقول لي في كان يلاه جا، كيقول لي كان postuler، ما كان كيعطيني des chiffres شوية طاري. كنقول لي كي كدير ليها؟ ويقول لي ChatGPT. قلت ليه ChatGPT ما كنتش كنستعملو في هذيك الوقيته، هادشي راه عام هادي. وبديت كنستعملو. هو ما كنقولش بان ChatGPT شد داكشي ولصقو داكشي، عاون، غير عاون به، و des tournures de phrases ولا شي partie. عاوتاني ChatGPT عاوتاني faut pas عاوتاني utiliser d'une manière عاوتاني trop. رتب افكارك به. رتب به افكارك، ولا voilà، ولا شي طريقه، ولا صح به الاغلاط مثلا الا كان واحد ناقص شوية في الكتابة ولا شي. Donc voilà، donc يقدر الواحد يعاون به، ولكن خاص adapter، مثلا تبين بانه ال background ديالك في القراية وفي الخدمة et cetera كيخول لك بانه داك ال poste راه تشدو وتقدر تخدمو بطريقة مزيانه. هادشي اللي كاين. هادشي اللي كاين. ال CV داز، motivation دازت. دابا ال point ما قبل الاخير في هاد ال partie الاولى ديال الحلقه، اللي هو فين نلقى خدمه، فين نقدر نلقى خدمه؟ هو الصراحة فين تلقى الخدمه، راه بحال المغرب، ولكن كاين واحد le côté technologique لاعب اكثر شوية هنا. نقدر نقول هاد الخلاصه. تفضل. لا لا، تفضل انت، ما نفوتكش في هذه. لا، لان غادي تهضر على، حتى انت عندك expérience، ما لقيت تهضر مع ذاك العالم الازرق. ما كنهضرش على فيسبوك، العالم الازرق ديال les pros. Oui. Alors كيفاش تلقى خدمه؟ انا قلت numérique باش دوز انت، فهمتي؟ Alors انا نهضر على LinkedIn. Donc الحمد لله قدرت نخدم ب LinkedIn. Alors احسن حاجة دير هنا، انا نشوف الكاميرا كاع باش نقول هذه القضية هذه. من القلب للقلب. والله العظيم، الله يخليك، منين تجي لهنا عاود LinkedIn ديالك، عاود تقاد مزيان، valoriser، ديرو bilingue. راه كاينه option في LinkedIn باش ال profil يبان بال français، ب l'anglais، باي لغة بغيتي. خدم على هادشي، زيد الناس في les réseaux sociaux، في les réseaux plutôt، فحال هكا في LinkedIn، زيد الناس اللي في ال domaine ديالك، زيد ال RH، حيت كاين بزاف ديال الناس اللي دير هنا زعما تهضر على الناس باش حيت كاين بزاف الناس اللي ما كياخذوش هادشي زعما au sérieux. لا سيدي، قبل كاع ما تجي انت عرفت راسك جاي في واحد la période. انا كنت كندير هادشي، كنمشي ن ajouter، انا جاي لاوتاوا، هما كاع الشركات ديال اوتاوا تندخل لهم وكنقلب على LinkedIn ديالهم، ال RH، هذا financier، غن ajouter. ولا شي responsable في شي poste ولا في شي domaine داك اللي تابع. كنشوف شي offre مليوحه، عارف راسي انايا واخا باقي بعيد، هذيك ال offre ما نقدرش ناخذها، ولكن غن ajouter، حيت في LinkedIn شي مرات كتبان لك شكون اللي غادي يلوحها. كيكونوا عاطين ال courriel، ال boîte mail ديالو، نمره التليفون ديالو والسميه ديال هذاك اللي مسؤول على ال poste. يعني انت des fois كيكون en gras ولا italique، كت cliquer عليه كيديك ليه. Effectivement. Donc كبر ال réseau ديالك le maximum possible. كاين واحد القضية انا ما درتهاش، ولكن داروها شي ناس هضرت معاهم في LinkedIn وصدقات لهم، اللي هو LinkedIn Premium. انا ما خلصتوش، mais هو كينفع وكيعاون وكيقدر يحل لك بزاف ديال الحوايج اخرين ما عارفهمش ولا كي كاين هذاك الشهر ديال درتو شحال هذيك، كنت consommé تو في المغرب. Mais LinkedIn راه très important ici، راه كيامنوا به، راه ما تقولش لا شحال وانا كندفع. انا عن نفسي راه شوف l'offre اللي الحمد لله خدام فيها دابا، راه انا كنت دفعت لها في شي شهر 8، وانا جيت شهر 10 2024، دفعت في شهر 8، وعاودني جيت دفعت، وعاود ajouté ديك السيدة ال RH وهضرت معاها، وعاود بقيت كندفع. ما يقولش شي واحد لا صافي دفعت هذا ال poste راه ما نعاودش ندفع ليه. لا، عاود دفع وعاود يبان لك تلاح، وعاود دفع، تيجيب الله تيسير. واخا يكون ال poste كبر منه شوية ولا هو ولا قل منه. Voilà، راه عاوتاني ماشي ضروري غتخدم في حيت لا ما قبلوكش في هذا، ماشي في الاخر. D'ailleurs c'était le cas، كانوا بغاو يقبلوني في واحد ال poste اكثر شويه، قال لك لا راه خدينا واحد، ولكن واش تبغي تجي دوز pour هذا ال poste؟ وجيت لذاك ال poste، ومن بعد ما داز l'entretien داكشي، قال لي واخا هكاك غنعطيوك ال grade ديال هذاك الاخر. Donc داكشي. Donc ما تقدرش تحكم من سميتو. Donc LinkedIn راه خدام هنا مزيان، واخا يجيك ما خدامش راه خدام. ومن غير LinkedIn، انا نخلي لك هذا le point حيت انت اللي خدمتي به وانت اللي. بلاتي نزيد واحد الاضافه. زيدها. LinkedIn، قادو تصويره، دير شي تصويره زوينه، خلص على راسك ودابا انت كاع يعني شي ستوديو يصور لك شي تصويره مقاده professionnelle زعما ديال الخدمه، قويميجه والمسائل وكرافطه وداك المسائل. وحاجه اخرى هذه نسيتي ما قلتيهاش، يمكن تبدل LinkedIn ترجعو ديال كندا، يعني تبين بانك راه انت في كندا، مقيم في كندا ولا في اوتاوا ولا في المهم في المدينة اللي انت، حيت des fois حنا كنكون مكتوبة Grand Casablanca، Morocco ولا Maroc. ما غيخدمكش. ما غادي يقول هذاك راه كاين تماك، حيت حتى LinkedIn كيولي عارفك بانه بحال قلتي ديك القضية تاع ال VPN، بانه كتوهم بانه راه انت في واحد البلاصه. راه LinkedIn فين كتقول له انت في كندا، حتى les flux كيبداو يبانوا لك les postes ديال هنايا، وكيبداو يبانوا لك les informations ديال كندا. donc خاصك ترجع تسويتشي، ترجعو ديال كندا ودير تصويره مقاده. هادو اللي جاو لي في بالي، و les diplômes وديك المسائل تكون مقاده، و les certificats اللي عندك هما تبينهم. انا راه كيامنوا ب les certificats، مزيان اللي قلتيها. بزاف كاع. كيامنوا ب les certificats، surtout الدراري اللي ديال l'IT. انا je connais pas mal de personnes خدامين l'IT، قال لك شوف، عندي bac plus 2 ولكن راه عطيت les certifs بزاف، وهذوك les certifs راه هما باش كن évoluer، باش كنكبر في les postes. جبت شي تصويره وغادي تفكرت واحد الحدث اللي هو في التصويره ديال LinkedIn. ملي تجيو هنا وغنخليك تهضر على sujet plus، mais هما les forums d'emploi. في les forums d'emploi انا ما غنديفلوبيهمش، ولكن غنقول انه راه des fois كتلقى فيهم stand، d'ailleurs déjà لقينا حنا وكنا تصورنا به، stand ديال كيصور، كيدير لك photo professionnelle فابور، كيصيفطها لك. Oui، كيصيفطها لك فابور. donc حتى ملي تكون غتمشي لهذوك les forums d'emploi، donc سير لابس مزيان والمسائل، راه peut-être تربح على الاقل تصويره professionnelle. Mais les forums غسان، انت عندك خبره فيهم اكثر مني. لا، دابا علاش اسامة قال خبره؟ حيت انا خدمت بال forum. دابا تصور عمر ما كطيح لي في بالي انا نمشي forum ونبدا نهضر ونبدا نسبيكي ونبدا نبيع في راسي وانا ماشي من النوع اللي كيعرف يبيع راسو. انا ما عنديش مع هاد اسيدي. كان c'était واحد ال forum d'emploi سميتو Carrefour Jeunesse لا بقيت عاقل، كاين في غاتينو، كيكون في الشهر واش 3 في مارس، كيكون في مارس je pense. donc اسيدي كان بان لي واحد ال poste وكان les critères كيبانوا لي كاملين داخل فيهم. انا ما كانش عندي غير l'ordre des ingénieurs، ما كانش عندي، كنت دافع عليه à l'époque وكنت en procédure. D'ailleurs ال procédure je l'ai mis en pause، هادي سبب اخر. Mais bref، كانوا طالبين سميتو وكنا je rentrais dans في les critères ديالهم. قلت من عوض ما نصيفط ال CV و lettre motivation وداك ال blabla كامل، قلت غادي نمشي sur place ونبيع راسي. Bon، bien sûr درت le tour des stands كاملين، شفت les postes اللي كيهموني. À chaque fois قبل ما نمشي لكل stand كندخل ال site ديالهم، كنقلب les offres qui sont disponibles، وكنشوف هذاك ال poste واش كاين ديالي. كاين كنمشي لل stand، ما كاينش ما كنمشيش لل stand، ما كنصدعش، ما كنضيعش الطاقة وما سميتو بحال. وهادشي تقدر تعرفو قبال عاوتاني، راه قبل ما ال forum راه كتكون عارف les exposants، الشركات، وانت bien sûr خاص تكون déjà بحثتي الشركات اللي كيخدموا في ال domaine ديالك et cetera. Donc كتمشي كتفيزيهم وكتروبيريهم في اين بلاصه، حيت كاين الجناح A B C D par exemple ب les couleurs وداك الشيء، كلشي تبارك الله كيكون مزيان، كيكون مصوب مزيان. Donc كتمشي وكتروبيري داك الشيء وكتمشي للشركة وكتشوف واش كاين مراة ولا راجل، وديك الدخلة وكتوجد لها la phrase d'accroche وكيفاش غتدخلهم وديك الضحكة والابتسامه. ما تنساش راه كتبيع راسك، يعني t'es physiquement كاين ال gestuelle ديالك، le premier contact و ال premier regard، ال sourire، هادشي كامل. المهم هادشي راه داخل في، حنا on n'est pas des coachs ولا شي حاجه، ولكن غير كنحاول واحد يذكر نذكرو باش une fois كتلاقى معاهم. انا ما نكذبش عليك، انا في الاول كان un rejet في هذا ال poste انا اللي دابا خدام فيه دابا. قالت لي لا، ما عندكش l'ordre des ingénieurs، ما عندكش هادي et cetera، ما عندكش l'équivalent. بقى كتخربق عليا. والله ما نكذب عليك اسامه، بقيت معاه واحد 20 minutes، هادي ما 20 minutes ماشي زدت فيها ولا 20 minutes، وانا كنهضر معاها حتى قنعتها. قالت لي قنعتيني، قالت لي عطيني ال CV ديالك و quelques jours après نعيطوا عليك. والله ما نكذب عليك، واحد 48 heures ولا 72 heures après اتصلوا بيا وداروا معايا l'entrevue، وهذاك l'entrevue الاول والثاني، ومن بعد خدمت معاهم بهذه الطريقة هذه. يعني بغيت نقول بانه حيت شحال من كيقول لك ال forum ما كيصلحوا لوالو، المهم غادي نهضروا على الطرق الاخرى، تبقى تصيفط les CV ما كتصلح والو، LinkedIn ما كيصلح والو. راه يمكن واحد صالح ليك وجوج ما صالحينش ليك، وواحد الاخر صالح ليه هذا ما صالحش. يعني جرب كلشي، tu mets toutes les cartes de ton côté، les chances de ton côté باش سميتو. Donc هاد les forums هادو خاصك توجد ليهم، توجد ال CV. تقدر دير مثلا un type ولا deux types ولا trois types de CV. مثلا انت في ال domaine، انا نهضر على ال domaine ديالي، مثلا ال domaine ال construction كاين chantier وكاين. كاين ال bureau d'études وكاين زعما، انا كنضرب les termes ديال المغرب باش يفهمونا. تقدر تصوب un CV générique كيخدم الناس ديال ال chantier و un CV générique كيخدم الناس البيرو، وتوقف عن كل وحدين، فهمتي؟ وكما قلت لك تكون مبشور، تقنعهم، حيت كيكون عندك واحد تقريبا واحد 5 minutes ولا 10 minutes. ولكن انايا هضرات معايا، عطاتني وقت، يعني donc ما حدا ما قالش لي سمح لي خليني ندوز الاخر، صافي خديت راحتي. Donc voilà، donc هاد les forums تا هما مهمين صراحه، mais ما يزقلهمش. C'est vrai que غادي تمشي الاول والثاني والثالث وتحس بانه fatigant، parce que كتعطي من وقتك وكتعطي من الجهد ديالك، ماشي بحال مريح وكتبقى ت postuler. ولكن c'est une méthode à l'ancienne certes، mais qui peut marcher. Ouais, effectivement qui peut marcher. انا حيت اسمعني اخي واحد الحاجه، حيت هذاك ال recruteur، admettons بانه شي واحد من المدرسة القديمه، من واحد عنده، je dis pas que الناس عيانين ولا خايبين، غير المدرسة قديمه، يعني عنده 60 ans ولا 50 ans ولا شي حاجه، عنده الطريقة ديال ما عندوش مع les réseaux، ما عندوش مع داكشي. تقدر تهضر معاه ولا ت capter l'attention ديالك وتعجبو ولا شي، يقدر يعيط عليك. علاش تزقل هذه الفرصة هذه؟ فعلا. المهم. فعلا، حيت صراحة انا مشيت ل pas mal ديال ال forums وداك الشيء، وكنت شي مرات كنفشل وكنقول هادشي راه ما استفدت منه والو. ولكن عاوتاني كتعرف ان ناس منهم انت خصها خدمتي بال forum وخدمتي هادشي، كتقول donc راه كاين un espoir. Donc قلب قلب في LinkedIn، قلب في هادشي ديال les forums، déplaça. كاينه الطريقة اللي ما غتصلحش لك هنا، peut-être شي مرات كدار في المغرب، اللي هي pas هي à l'ancienne ديال كيمشي تحط الشركه. هنا راه généralement ما كياخذوش. معاك، ياخذوا عندك sécurité، ما كاينش sécurité وما غياخذوا من عندك حتى حد، يبقى يشوفوا فيك. ما يبقى يشوفوا فيك. Donc ما تسميش خاصنا من غير LinkedIn ولا réseau، شنو هما البلايص الاخرين اللي الواحد يقدر يلقى فيهم خدمه؟ هو نبقى دابا، انا بديت بهادشي القديم، تنخلي لك التكنولوجيا ونبقى بداك الشيء القديم. كاين هذاك الشيء les centres communautaires، راه دوينا عليهم في الحلقات الاولين، هضرنا عليهم على حوايج اخرين، على داك الشيء ديال ال food bank ولا داك الشيء ديال حوايج اخرين. كاين سيدي واحد ال CESOC، هذا ال CESOC ما بقيتش عاقل شنو هي ال C، المهم CESOC، هذا تا هو كيكون في les centres communautaires ممكن، هذا surtout كاين في اوتاوا. هذا مثلا كيعاونك باش pour t'établir مثلا في البلاد، مثلا ما عندكش الكرا، ما عندكش خدمه، ما عرفتيش تقيد ولادك في المدرسه، سميتو، ممكن يعاونك في هاد les démarches الحياة الاوليه، ومنهم الخدمه. هذا واحد الصديق تا هو هذاك اللي كنعرفوه، عرفتي، يعني ملي كندوي كنلقى un stage، وهذا le stage يقدر ي déboucher لك على خدمة من بعد. Ça peut، je dis pas بأن ça marche à tous les coups، ولكن ça peut marcher. يعني مثلا يقدروا يحطوك، مثلا ي placer وك في une entreprise، une firme ديال ال domaine ديالك، وتبدا تخدم un stage qui n'est pas payant des fois، واغلبيه الوقت يقدر ما يكونش payant. تقدر تخدم مثلا غير في الصباح ولا تخدم في العشيه. Une fois غادي دوز معاهم واحد la période، الا بينتي بانه راه مهتم وبانك motivé وعجبتيهم ودار le fait، يقدروا يخدموك من بعد، يعطيوك un contrat. يعني حتى هاد le côté هذا تا هو il faut pas. صراحة كاع البيبان خاصهم يدقوا. انت جاي جديد، ما كيعرف حتى شي واحد، كيقول تكلم لي اراك، donc خاصك تبين راسك. هنا في المغرب عندك un réseau. انا شخصيا انا في المغرب وصلت واحد الفترة ما بقيتش كنصيفط CV. انا في الشركة الخدمة اللي خدمت فيها انا وياك ما خدمتش بال CV، خدمت غير واحد اللي كيعرف فلان اللي كاين فلان، قال لي صيفط لي ال CV، صيفطو ليه، عيط عليا في التليفون، تفاهمت معاه، قال لك وصافي صيفط لي CV ونعطيك l'adresse mail، صيفطو ال RH. هكا كيفاش دزت انايا. Donc هادشي ما عندكش هنايا، donc خاصك تبين راسك. Donc من الحوايج اللي تبين راسك على الساحه، numériquement parlant كيما قلتي انت في LinkedIn، و physiquement parlant في les centres communautaires وفي les forums d'emploi. حاجة اخرى نقدروا، لا بغيتي نزيد حاجة واحدة اخرى في الطريقة القديمة تاهي ال communauté maghrébine، المغاربه، التوانسه، الجزائريه، les afros، زعما les Africains subsahariens، الناس les francophones، يعني des Français. المهم هذاك الشعب وهذوك الشعوب اللي قرابين لينا physiquement واللي قرابين لينا، فهمتي، géographiquement. الا كان عندك معاهم تلاقيتي معاهم مثلا، je sais pas انا في شي، je sais pas، في الزنقه، تلاقيتي معاهم شي ما عرفتش. ما تسدش على راسك، كيما تلاقيتي هضر مع الناس. اه، تهضر مع الناس. صافي انت محتاج خدمة ومحتاج تعرف البلاد culturellement et cetera، donc استغل هذه الفرصه. Donc تقدر مثلا شي مغربي عرفتي كيخدم في ال domaine ديالك ولا كيعرف شي واحد سميتو، تهضر، قول لي انا راه كنخدم في هذا ال domaine، يقدر يقول لك اه راه كنعرف فلان ولا شي حاجه، يقدر ي référer ك. Donc دير اشهار لراسك. Donc هادشي اللي نقدر نقول انا، زعما الواحد mais faut pas s'arrêter على داكشي التقليدي، يبقى جالس في ال PC ويبقى يصيفط les CV. تقدر تصدق ليك، ولكن راه غادي تقدر من بعد تصيفط انا شخصيا راك تصيفط شي 270 CV. لا كتهضر. هو كيعيطوا لك في التليفون وكيبقى يسولك هذوك ال10 دقائق ديال الاسئله، باش عرفتي ديك الغربال الاولاني، شحال الغربال ما دزناش فيه. Bref، هذه طريقتي انا. Après كاينين d'autres sites، لا بغيتي تقولهم انت. Oui، انا غنزيد شي حوايج، كاين pas mal، ولكن اللي اكثرية خدامين هنا هما عندك LinkedIn، كاين Indeed خدام، كاين هذاك le site ديال ال gouvernement. EmploiGC، EmploiGC، gouvernement du Canada، زعما emploi gouvernement du Canada. D'accord، كاين هذاك. Donc هادو en général هادو فين غتلقى خدامين. Après كاين بزاف اخرين، ما نقدرش نقولوا كل شيء، mais peut-être qu'on va laisser quelques liens ان شاء الله في description، comme ça يعاونوا الناس. هضرنا على هذا الشيء، هضرنا على ال CV، هضرنا على كيفاش adapter، هضرنا على شنو كاين. كاين حاجة اخرى اللي normalement تقدر تعرفها وغنقولوها هنا، mais je préfère نهضروا عليها في ال partie الثانية ديال هذه الحلقة هذه، اللي هو le taux horaire. هنا في LinkedIn surtout غادي تلقى الناس كتلقى en général كتلقى ان راه هاد l'offre ها شحال taux horaire. Généralement كيقولوا لك ال salaire ولا كيعطوك مثلا، كيقول لك راه ما بين هادي وهادي. و donc هادي الا ما كنتيش cadre. Oui. الا كنتي كادر كيعطيو حاجة اخرى، لا عرفتي، لا عقلتي plutôt، راك عرفتك. قول لي. كيعطيو une fourchette brute annuelle. مثلا كادر مثلا كيشد، يقول لك بين 80 و 120 الف، 80 مثلا débutant و 120 mille يعني expérimenté. Brut. Annuel. حنا ما كيقولوش ال net mensuel، ال brut annuel. ونعطيكم واحد le site اللي تقدروا تعرفوا هذا le côté، كما قال اسامه، سميتو talent.com، talent. .com ولا .ca؟ كاينه ca.talent.com. D'accord. هذا هو le site، كتدخل فيه هذاك le salaire وكتقول فيه شحال من ساعه، هو كيخرج لك شحال يبدا تخلص في كل 2 سيمانات. انا كنتخلص 2 سيمانات ماشي في الشهر. تخرجوا الكنزه. الكنزه، voilà. سير، كنت بغيتي تقول شي حاجة اخرى؟ Non، انا صراحة بغيت هضرت غير على هادو. Donc كنظن هضرنا على كاع les étapes اللي كاينين في la période de recherche d'emploi. ما عرفتش واش نسيت شي حاجة في هاد la partie. انا لا، ماشي لا انت لا انا، راك جوج نسينا. جاب الله دابا ملي قلتي بحال هكا فكرتي في واحد الحاجة مهمة اللي ما هضرناش عليها، كان انا ندخلوها في الوقيته ديال ال CV. الواحد فين كيدخل هنا، عقلتو على داك le CNP؟ Oui. هذاك ال CNP هو اللي خلاك باش ال CNP، اللي الناس اللي داروا ال procédure راه عارفين علاش كنهضروا، هذاك le code national ديال ال profession. Français ب l'anglais ما بقيتش عاقل عليه شنو هو. ما عرفتش. هذاك دابا مثلا حنا كنقولوا chef de projet، مثلا حنا في bac plus 5 فين كتبدا الخدمة كتقول chef de projet، هنا كيقولوا chef de projet، كيقولوا gestionnaire de projet. Gestionnaire حنا في المغرب يعني gestionnaire كيقاد الوراق وال paperasse وكيصوب les parapheurs وكيدير هاد العجب، ولكن gestionnaire هو chef de projet كي gérer un projet. Donc خاصك تقلب على ال CNP ديالك وتعرف هادوك les tâches اللي ما تقلبش بالسميه، قلب les tâches ديالك، وهادوك les tâches ديالك غادي يعطيوك les postes اللي كيشبهوا ديالك. Donc انت فين غتمشي تقلب، فين غتبدا دير هاد ال recherche ديالك في LinkedIn et cetera et cetera. Donc غادي تقلب بهادوك السميات ديال البلاد ديال هنا، لان في الاول tu vas être déboussolé، ما غاديش تفهم، تقول شحال ال poste ديالي ما كنلقاش. ولكن هادشي علاش؟ حيت خاصك تعرف le poste ديالك كيفاش كيتسمى في هاد البلاصة. Oui، انا كانت طرات ليا صراحه، حيت انا كنت خدمت en tant que trésorier في المغرب وداك الشيء، وهنا ملي كنجي كنقلب على trésorier كنلقاهم راه عنده un grade ديال directeur senior وداك الشيء، وكنقول ما يمكنش. Après فهمت ان les tâches مثلا اللي كنت كندير في trésorerie في المغرب راه هنا مسمين مثلا account payable ولا كاين une partie ديال ال account receivable، فهمتي، ولا شي حاجة بحال هكا. Donc les tâches كتلقاهم راه نفس داكشي اللي كدير في المغرب، ولكن راه السميات كيتبدلوا. Donc ماشي ما تبقاش مبازي على السمية ديال المغرب، شوف les tâches اللي كيشبهوا داكشي اللي كنتي كدير. Y a un dernier truc اللي غنهضر عليه انا pour moi، اللي خصك حتى هو تعرفو وتوجدو، هو préparer l'entretien قبل ما يعيطوا لك على l'entretien lui-même. قبل ما كاين هنا واحد الحاجة كتسمى la méthode STAR. هنا الواحد يتريني على هاد la méthode STAR، حيت غادي يستعملها في بزاف ديال الحوايج. STAR، S pour la situation، A action، لا plutôt T tâche، A action، وال R résultat. Donc généralement هنا soit ملي كيعيطولك في التليفون ولا ملي كتمشي sur place شي entretien ولا هذا، راه كيخصك. ملي يسولوك شي سؤال ولا شي على شي situation ولا شي cas، خصك تستعمل هاد la méthode باش تجاوبهم، حيت كينوطيو عليها، حيت هما ملي كيكون جالس قدامه، حاط قدامه واحد الورقة وكيدير ديك ال check ديال واش هاد السيد جاوبني ولا méthode STAR ولا لا، واش كيعرف ي analyser بهاد الطريقة هادي ولا لا. Donc هاد la méthode حتى هي الواحد يقلب عليها مزيان، يوجد راسو مثلا كيفاش يجاوب عليها وكيفاش يخدم بها بزاف، باش النهار اللي ان شاء الله يكتب ويجيك appel ولا شي حاجة باش دوز entretien تكون واجد. Donc انا بالنسبة ليا قلت كاع داكشي اللي نقدر نقول في هاد la première partie ديال كيفاش تلقى خدمه، donc كيفاش نوجد نلقى خدمه. ما عرفتش غسان واش عندك شي حاجة تزيدها في هاد la partie هادي قبل ما ندوز؟ Oui، لا ما كانش سميتو، غنقدر نلمح لها في الحلقة الثانيه، زعما الكماله ديال هاد الحلقة هادي نلمح لها rapidement، صافي. انا بان ليا plus ou moins هضرنا على كلشي. Façon لا كان شي سؤال ولا شي حاجة قولوا لينا، راه مازال لحد الان ما كاينش شي سؤال وجيه و direct باش نقدروا نديروا شي des petits reels ولا شي حاجة لا كان. Effectivement، donc en gros كانت هذه هي الحلقة الثالثه، كانت هذه الحلقة اللي عندها علاقة غير بكيفاش نوجد باش نلقى خدمه، كيفاش نوجد ال CV، la lettre de motivation، la méthode STAR، كيفاش راه التسميات ديال ال CV راه كيتبدلوا، plutôt السميات ديال les postes كيتبدلوا من بلاصة لبلاصه. ولكن نتمنوا ان هادشي يكون غيفيدكم ان شاء الله، وغالبا ان شاء الله غيفيدكم باش تلقاو الخدمة اللي بغيتو. كانت هذه la partie الاولى، كاينه partie اخرى، ما تنساوش تفرجوا فيها، والسلام عليكم.